نجرب مشروب يهودي. تصدق والله؟ والله في مشروب يهودي، بقول لكم ليش هو مشروب يهودي وبنسويه الحين. انا ما قد جربته بس سمعت عنه مره. مريت البقاله وقلت لها لا تناظر لما دخلت الاشياء في السياره. وش بنحتاج؟ كواب، كوبين، انتي كوب وانا كوب. حليب، تحبين الحليب؟ لا بيبسي بس البال وبيبسي لايت. هذا كلنا اعطيناك ابره بدون بنج. والله اني ما اكذب. الفكره ايش؟ تفضلي كوب. تفضلي. اقسم بالله ما عليكي، والله بالديانه اليهوديه القهوه محرمه، فايش يسوون؟ تدرين بالديانه اليهوديه القهوه محرمه؟ صدق؟ اليهود يشربون قهوه؟ البينز، حبوب القهوه محرمه، فوش يشربون مع الحليب؟ واسبريسو او شوت. هم وش يحطون عشان الكافيين؟ يحطون بيبسي. فهمتي؟ قهوتهم حليب. ايه. اعطيني كوبك. ومين اللي يشيل اكواب هذاك المحل الاخضر اي محل اخضر؟ حق اليهود؟ وش اكواب محل اخضر؟ في براند يهودي. مين اللي مو كل اليهود ملتزمين، وبعدين هذه اتوقع انها طائفه يهوديه. المهم اسمعي. انا ما شربت الحليب الحالة عشان اشربه معاه. بدل ما تحطين اسبريسو تحطين بيبسي. بس الفكره كافيين